اليوم بدي احكي عن اهم ثلاث شخصيات مش بلبنان، بالعالم. نحن دايما بنشوف تكريم لفنانين ومشاهير، بس في نوع تاني من الناس بيستاهل تكريم اكثر. تعالوا اعرفكم عليهم. وصلنا على جامع طينال بطرابلس، والثلاث شخصيات المهمين هن هول الشباب. بتعرفوا ليش مهمين؟ لانه حافظين كتاب الله الكريم. خليكم معنا، رح تبلش رحلة التكريم. تفضل تفضل، هلا وسهلا، تفضل. رحلة التكريم بلشت بمقام. يعطيكم العافية، تفضل. اهلا وسهلا فيكم ومنورين، نحن بننور بوجودكم. شيخ محمد، اليوم هول الفخر، الشباب حافظين للقران الكريم ونحن حبينا نكرمهم بهالرحله الحلوة. اهلا وسهلا فيكم، نحن بنفتخر نكونوا موجودين عندنا هون بالمطعم، شرف كبير لنا والله. بدي اتشكر مقام على استقبالهم، افخم سفراء طرابلس والشمال حفظة القران الكريم. هيدي الشمعة حبيت اعمل لك اياها، عبارة عن زبدة بالاعشاب، كونه انت سفير لك ذوق شيف. حبيت تكون هيك جسم المطعم تدوقها كمان، ان شاء الله بتعجبك يا رب. حلوة كثير الفكرة، شكرا لك شيف، شكرا لمقام، لانه انتم عن جد شيء مميز. أنا كثير فخور إني عم أقدم هيدا الطبق لحفظة القرآن. مبارك لكم هذا الشرف العظيم. وهلا وصلت على فيينا، احلى كافيه بطرابلس. اول شيء نحن بدنا نرحب فيكم اكيد، ميت اهلا وسهلا، وبدنا نهنيكم ونهني حالنا فيكم اكيد. يعني ما في شيء بقيمة اللي انجزتوه بهالعمر، منه شيء سهل ابدا، لازم تعرفوا هالشيء. الله يبارك لكم، وان شاء الله هيك الله يزيدكم رفعه، ونحن من وراكم كمان. هذا الشيء كمان هو الهام لنا. انتم الهام واكبر مصدر الهام لنا وللشباب. ختم القران هو منه النهاية، هو البداية. بنتمنى لكم كل خير، مبارك، مبروك. وصلنا على قرية بدر حسون البيئية، هون مسك الختام. مدام، عندك لقب عظيم، ام حافظ القرآن، في أهم من هيك لقب؟ ما في أهم من هيك لقب. هيدي هدية حب وتقدير لأمه لحافظ القرآن. أكثر ناس بيستحقوا نضوي عليهم هن هول الأشخاص، يعني في كتير ناس بتضوي عليهم بيكونوا ما بيستحقوا، محتوى تافه، ولكن هول حفظ على القرآن، هول بيكونوا ملهمين لأجيالنا ولأولادنا ولمستقبلنا. وصلنا على بيت الوالد، ما رضي يروحوا إلا ما يكرمهم، قال لي هول أهل الإيمان. بعمركم تحفظوا القرآن شغلة كبيرة كتير، هيدي بنسمعها بالتاريخ بس ما عدنا نعرف عنها كتير من جديد. ما شاء الله هلا انتو عم تجددوا هالبركة هيدي، وان شاء الله الله يثبتكم وتعطوا قصة اكثر. اهلا وسهلا، الهدية محبة يا شباب. ايه نحن هيك كمان عم نقول لكم نحن بنحبكم كتير. على فكرة الشهرة بتروح والمال بيروح، ولكن يبقى الأثر. لنبقى نستمر عم نعمل هيك محتوى كتير راقي، ما تنسوا تعملوا لنا متابعة.